donc l'exercice 7 dans les tableaux. Écrire un programme qui effectue la multiplication d'une matrice composée de nombres entiers par un nombre réel. La taille de la matrice, ses éléments ainsi que le nombre réel sont saisis au clavier. متفقين؟ Bien. Donc tout simplement شنو كيقول لنا bien sûr هذا l'exercice. أنني غنشد واحد الماتريس، أوكي؟ واحد الماتريس دونتي، يعني لي زيليمون اللي فيها غيكونوا دونتي، متفقين؟ وغنسدها وغنضربها بواحد نومبر غيال، متفقين؟ بيان سور فاش غنضرب واحد الماتريس دونتي وغنضربها بواحد نومبر غيال غتعطيني واحد الماتريس كوا ماتريس دي غيال، متفقين؟ يعني لي زيليمون اللي غيكونوا في هاد الماتريس ديال البرودوي غتكون غيال، متفقين؟ و بيان سور كوا لا تاي دو لا ماتريس كوا les éléments et bien sûr le nombre réel كلهم غادي l'utilisateur هو اللي غيسيزيهم لينا، متفقين؟ بيان دونك بيان سور باش تفهموا كيفاش غنديروا لهاد الملتيبليكاسيون ندوزو لهاد الباج. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان باغ اكزومبل في ماتريس ديالمون. دونك لاحظوا معايا كندير بها باغ اكزومبل واحد الغيال 5.5 وغنضرب واحد الماتريس لي زيليمون ديالها بيان سور اونتي، اوكي؟ دونك لاحظوا معايا بيان سور 5.5 غنضربو في هذيك الماتريس 1 2 3 5 1 5 2 3 1. دونك لاحظوا معايا مزيان فاش غنضرب 5.5 تو سامبلومون شنو كندير بيان سور في هاد الملتيبليكاسيون باغ سكالير. دونك يعني كنسد هاد السكالير وكنضربو في توت لي كومبوزون ديال هاد الماتريس، اوكي؟ بيان اولا توت لي بيان سور هاد بيان سور لي فالور، متفقين؟ يعني غنضرب 5.5 غنضربو في 1، 5.5 غنضربو في 5 غتعطيني 27.5، 5.5 غنضربها في 2 غتعطيني 11 اكسيتيرا. دونك 5.5 غنضربها في 5 غتعطيني 27.5 اكسيتيرا، متفقين؟ يعني تو سامبلومون غتشد هاد النومبر غيال وغنضربو في كل كومبوزونت وكنحطو بيان سور في ميم بلاص، اوكي؟ يعني نفس البلاصه كنحط فيها بيان سور هذاك النومبر اللي درت بيان سور البرودوي ديالو، متفقين؟ لاحظوا معايا هنا ماتريس دونتي عطاتني ماتريس دي غيال. بيان دونك بيان سور نفهمو هادشي في كوا في واحد الطابلو، متفقين؟ واحد الماتريس بيان سور باش تفهمو مزيان. دونك تو سامبلومون غنديكلاري واحد الماتريس ديال 3 لين و 4 كولون. دونك بيان سور هنا 3 لين 4 كولون تو سامبلومون باغ اكزومبل كوم سو غنعمرها بهاد لي زيليمون. يعني عندي 3 لين، شوف معايا 3 لين اي 4 كولون، 4 كولون، متفقين؟ بيان دونك باغ اكزومبل يعني لي زيليمون هما هادو. دونك لاحظوا معايا مزيان باغ اكزومبل الا بغيت هاد ليليمون 3، هاد ليليمون 3 شنو هو؟ وكاين في دوزيام لين وكاين في تخوازيام كولون، متفقين؟ دونك تو سامبلومون كاين في دوزيام لين وكاين في تخوازيام كولون، اوكي؟ بيان دونك لاحظوا معايا بيان باغ اكزومبل هاد الماتريس هادي اولا هاد الطابلو دو ديمونسيون غنضربو في كوا في 4.3. دونك بيان سور غيعطيني هاد الطابلو هذا اولا هاد الماتريس، اوكي؟ بيان دونك لاحظوا معايا باغ اكزومبل في 4.3 غنضربو في 5 غيعطيني 21.5 اكسيتيرا، متفقين؟ دونك بيان سور غير برودوي فاسيل. دونك 4.3 غنضربها في 4 غتعطيني 17.2 اكسيتيرا، متفقين؟ بيان دونك تو سامبلومون بيان سور لا ملتيبليكاسيون ديال واحد الماتريس فوا واحد سكالير تو سامبلومون كتعطيني ماتريس، اوكي؟ بيان دونك بيان سور نمروا البروغرام ديالنا بيان سور باش نفهموا هاد ليكزارسيس نحاولوا نطبقوا، اوكي؟ بيان يا دونك l'exercice 7 donc dièse include IOStream using namespace std and main la fonction principale et return 0. bien دونك اول حاجه بيان سور خصني نعرف بيان سور هنا رد معايا البال. هنا ما قالش لك ماتريس كاري اولا، دونك قال لك ماتريس يعني تو سامبلومون يقدر لو نومبر ديال لي لين ما كيساويش لو نومبر ديال لي كولون. اتونسيون يعني ماشي توجور كيدخل ماتريس كاري، متفقين؟ يعني في هذه الحاله خصني نطلب منه يعطيني لو نومبر ديال لي لين ولو نومبر ديال لي كولون. دونك تو سامبلومون انت par exemple le nombre ديال les lignes n par exemple virgule ou le nombre ديال les colonnes n par exemple, ok? donc do et bien sûr cout نطلب منه يعطيني le nombre ديال les lignes. donc donner le nombre des lignes, ok? bien donc غنخزنو par exemple في quoi في n point virgule et bien sûr من phrase غنعاودها ليه، اوكي؟ غنقول ليه ولكن هاد المره دي كولون، اوكي؟ بيان بيان سور هاد المره غنخزن في بوتيت ان. بيان دونك التيست ديالي بيان سور وايل بيان سور غيبقى يعاود لينا ميم هاد الفراز الا عطاني غير واحد فيهم نيجاتيف، يعني سي بيان سور ان انفيريور ou égal à 0 ou m inférieur ou égal à 0. دونك نتاكدوا بيان سور واش هادشي اللي خصو يكون بوان فيرغول. بيان
حيت بيان سور الفرق ما بين او اي راه شي حاجه اللي بسيطه، يعني خصني نعرفوا بيان سور واش كاين هادشي صحيح ولا لا. متفقين؟ دونك يلا بيان. دونك لاحظوا معايا، دونك دوني لو نومبر ديالين باغ اكزومبل نعطيه انا موا 8، دونك ما يقبلهاش مني تو سامبلومون، ولكن باقي غيقول لي حتى الكولون. دونك باغ اكزومبل نعطيه 7، دونك تو سامبلومون غيعاود يعطيني يقول لي لو نومبر ديالين اوكي 4 اكسيتيرا. متفقين؟ بيان نقدر ما باغ اكزومبل نفرقهم، اوكي نفرقهم يعني تو سامبلومون. شوف معايا شنو غندير. غندير دوايج دو فوا، يعني غنحيد هادي. متفقين؟ يعني نشد لي لين بوحدو عاد من بعد نشد لي كولون بوحدو. متفقين؟ بيان. دونك لاحظوا معايا دابا مزيان. هنا بيان سور باردون باغي ما كملتش. هنا بيان سور غنحيد هاد الام، هنا بيان سور غنحيد هاد الام. اوكي بيان. دونك تو سامبلومون تيستي، يعني غناخد لي لين بوحدهم عاد من بعد ناخد لو نومبر ديال لي كولون بوحدو. متفقين؟ دونك باغ اكزومبل ايسي غيقول لي بيان سور لو نومبر ديال لينين، دونك دوني لو نومبر ديال لين. باغ اكزومبل نعطيه موان 9 ما يقبلش مني، موان 8 ما يقبلش مني، ما نعطيه 8 يقبلها. لي كولون كذلك موان 6 ما يقبلهاش، موان 1 ما يقبلهاش، نعطيه 2 غيقبلها. تري بيان. دونك هادشي اللي بغينا. بيان. دونك دابا بيان سور غنديكلاري واحد الماتريس. اوكي بيان سور ماتريس اللي غيكون بيان سور فيها ان لين و ام كولون، يعني تو سامبلومون بيان سور دو تيب انت. اوكي انت اوكي غنسميها باغ اكزومبل ان باغ اكزومبل. اوكي يعني عندي لو نومبر ديال لي اللي هو ان، ولي نومبر ديال لي كولون اللي هو بوتيت ان. متفقين؟ بوان فيغول. بيان سور فاش غنديرو البرودوي غيعطيني واحد الماتريس دي ريال. دونك تو سامبلومون نديكلاري واحد الماتريس اخرى فلوت اللي نسميها باغ اكزومبل هذيك الغيال مثلا نسميه اكس. دونك نسميه اكس وغندير او ميم طون بيان سور نديكلاري بيان سور البرودوي اكس ان، يعني غتكون باغ اكزومبل نسميها ماتريس اكس كوند ان. متفقين كوم سا؟ متفقين؟ بيان. بيان سور لو نومبر ديال لي لين كذلك غيكون بيان سور ان، ولو نومبر ديال لي كولون ام. متفقين؟ بيان. دونك دابا غندير بيان سور كوا البرودوي ديالي، مي قبل خاصني بيان سور نسيزي لي زيليمون ديال الماتريس. متفقين؟ بيان. دونك تو سامبلومون باش نسيزي لي زيليمون غنستعمل دو بوكل، يعني دو بوكل فور. اوكي دونك فور انت اي ايغالا 0 بوان فيغول اي انفيريور على لو نومبر ديال لي لين. لو نومبر ديال لي لين بيان سور هو ان. متفقين؟ بوان فيغول اي بليس بليس. اوكي بيان لي زاكولاد. اي بيان سور دوزيام بوكل فور غيكون متعلق بلي كولون. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور انت نسمي باغ اكزومبل جي، وبيان سور ردوا معايا البال هنا 0 غيمشي حتى لو نومبر ديال لي كولون. لو نومبر ديال لي كولون هو ام ماشي ان. اتونسيون. متفقين؟ جي انفيريور ا بوتيت ام اي بوان فيغول جي بليس بليس. بيان. دونك دابا تو سامبلومون شنو غادي يدير؟ غادي بيان سور هاد الماتريس هادي اشنو غادي تساوي لي؟ بيان سور لي كومبوزونط اللي فيها هادي تو سامبلومون غادي يساوي ليا اكس وغنضربو في هاد الماتريس. متفقين؟ يعني تو سامبلومون غندير هاد الماتريس هادي اكس ام، يعني هنا اي النومبر ديال لي لين وهنا النومبر ديال لي كولون جي. متفقين؟ سنو غوسوا كوا؟ غوسوا تو سامبلومون اكس وغنضربو بيان سور في كوا؟ في هاد الماتريس هادي، وبيان سور ميم انديس، يعني هنا اي جي جي. متفقين؟ تو سامبلومون جي جي. صاي دونك هادشي بيان سور اللي كاين. صاي دونك تو سامبلومون دابا شنو غيبقى لي؟ الافيشاج. دونك الافيشاج كذلك غنستعمل دو بوكل. اوكي بيان. دونك بيان سور ايسي غتكون سي اوت. بيان سور غنافيشي تو سامبلومون ندير واحد الميساج واحد ليسباس. اوكي وبيان سور غنكتب بيان سور لا ماتريس اللي غنافيشي بيان سور اللي هي فيها البرودوي، وبيان سور انفيريور واحد ليسباس اي بيان سور بوان فيغول، وغنخرج برا من البوكل اللي في الانتيريور وغندير بيان سور في البوكل اللي في الاكستيريور غندير بيان سور اند لاين بيان سور باش يرجع لي الستار. دونك سي اوت اند لاين بوان فيغول. اوكي بيان. دونك ليكزيكسيون exécution tout simplement. Par exemple, on a deux lignes ou trois colonnes, par exemple. Ok, bien. Mais le problème, علاش عطاني زيرو؟ حيت باسكو ما خديتش، يعني ما سيزيتش كذلك لو نومبر ريال هاد اكس هذا.
اكس ديفينيتو ها هو ديكلاريتو ولكن ما خديتوش. دونك تو سامبلومون غنجي قبل من بعد هاد بيان سور هادي. دونك نقول لي بيان سور سي اوت دوني ولا سيزير سيزير دونك بيان سور سيزير ان ريال بيان بوان فيرغول اي سي ان سامبلومون بيان سور غنخزنو في اكس. اوكي دونك دابا بيان سور ما يعطيني زيرو حيت باغ ديفو فاش كديكلاري واحد الفاريابل وما درتيش لينيسياليزاسيون ديالو كيكون زيرو تو سامبلومون كي باغ ديفو. بيان دونك بيان سور دونك باغ اكزومبل غندير 4 باغ اكزومبل 4 lignes ou 3 colonnes par exemple. Ok bien, ou bien sûr le nombre réel on taille 5,5. Ok bien aussi on taille 0,0,0. Pourquoi normalement ah oui حيت هنا ما سيزيتش لي زيليمون. oui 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 ici حيت البروبليم عاوتاني هنا غير فين هو البوكل غير قلت ليه هادشي حيت ما سيزيتش اصلا لي زيليمون ديال لا ماتريس ام. دونك بيان سور خصني نسيزي لي زيليمون ديال ماتريس ام قبل من بيان سور ما ندير هاد l'instruction. Tout simplement نشد هادشي كوبيي و بيان سور خصني نسيزي لي زيليمون ديال بيان سور ديال سميتو ديال الماتريس ام. دونك باغ اكزومبل سي اوت نقول لي سيزير les éléments de la matrice M par exemple. Oui. Bien. Donc tout simplement ici غنقول bien sûr quoi c'est out donc non message. Donc bien sûr on va dire grande M ça bien sûr ça dit et bien sûr ici répond bien sûr I après bien sûr virgule ou la machine virgule mais accolade fermée et bien sûr accolade ou la pardon accolade ouverte ou la crochet ouverte et bien sûr ici غتكون G et bien sûr شي شويه كيخربق هاد الرموز مي راهم ساهلين متفقين. دونك هنا bien sûr غيكون bien sûr accolade ou le crochet pardon fermé égal bien CN donc bien sûr ça هادي directement et bien sûr ici I mais ici G point virgule. Donc l'exécution donc donner le nombre de lignes par exemple نعطيه 4 et le nombre de colonnes نعطيه par exemple 5 et bien sûr دابا لي زيليمون ديال درتها طويله بزاف مي ماشي مشكل. Donc دابا الغيال غنعطي 5,5 et bien sûr la matrice aussi 0. pourquoi 0 اوكي دونك كاين واحد شي بروبليم دونك نحاولوا نكتشفوا البروبليم فين كاين. يا دونك نورمالمون ما كاين شي بروبليم par exemple ici par exemple si ندير واحد اندلاين نعرف فين كاين بالضبط البروبليم دونك ندير ليكزيكسيون ديالي donc par exemple نعطي 2 la matrice par exemple 1 4 5 2 nombre réel par exemple 2,2 normalement هي مزيان متفقين. دونك ما عرفتش فين كان البروبليم بس يعني باغ اكزومبل ايسي يكون يعني داكشي مرتب تو سامبلومون غنريزيرفي بيان سور 4 بيان سور شيفر. اوكي دونك نريزيرفي 4 شيفر تو سامبلومون و بيان سور غنعطي بيان سور تو سامبلومون يعني فاش كنريزيرفي بالسيت دبليو و بيان سور سيت بريسيتيو يعني غيافيشي ليا بيان سور غير لي 4 شيفر متفقين. بيان دونك بيان سور هادشي فين نديرو في الافيشاج دونك يعني ايسي
Donc tout simplement هنا bien sûr site W, ou bien sûr entre quoi, entre les parenthèses كنكتب bien sûr le nombre اللي بغيت نريزيرفي par exemple 4. ok bien sûr غنستعمل set précision aussi, donc set précision, cette précision entre parenthèses نكتب aussi 4, يعني bien sûr affiche لي maximum 4 nombres. ok bien, donc l'exécution, c'est quoi le problème? oui حيت bien sûr هذه خصني نديكلاريهم في كوا في البيبليوتيك, حيت bien sûr غنستعمل البيبليوتيك iomanip. donc yes include iomanip. bien, donc l'exécution. donc par exemple نعطي par exemple 3 lignes ou 4 colonnes, la matrice 1, donc 1 2 5 6 3 1 4 2 5 8 4, nombre réel par exemple 5,5, et bien sûr la matrice لاحظتوا معايا هي هادي. متفقين؟ لاحظتوا دابا هادشي مرتب شويه. متفقين؟ نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد ليكزارسيس، اي بون كوراج.